السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غتشوفوا معايا الفطور ديال هذا النهار. غنبداو ان شاء الله غنجيب سيطلات صغار اللي غنحتاجوا فيها. ديجا هذا بتي ساشي خديته من كارفور فيه لي فروي دو مير، يعني فيه هذا الكالامار، فيه هذا شويه كروفيت وفيه بوزور. هنايا لو بواسون بلون تاوا خديته من كارفور كونجلي وقطعته بحال هكا. ونحتاجوا لقامه ديال الحوت اللي معروفه ربيع وشويه مطيشه. الربيع ديالنا اللي ديجا انايا مقطعه وكان في الكونجيلاتور، هو واحد شويه مطيشه ديال الحك. غنزيدوا عليه الحامض، يعني نديروا الحامض انايا عندي غير هذا، غندير منه شويه. نزيدوا عليه لقامه ديال الحوت كامله، هنايا شويه ديال التحميره. نزيدوا عليه الكمون باسكو الحوت كيبغي الكمون بزاف. انا عزيز عليا بسطيله تكون حاره شويه، غندير شويه الهريسه. هنايا ديما انا في طيابي كندير شويه ديال القزبر يابس، نديرو شويه ديال العرق، نزيدو عليه بيان سور ان بو سكينجبير، وما نساوش قريصه ديال البزار. الثومه انايا عندي هاد الساعه هاد اليابسه، ما يمكن لكم ديروا حتى الخضره العاديه، درنا غير شويه. والملحه على حساب القياس ديال كل وحده فينا. نضيفوا عليه شويه ديال زيت العود، صافي، ونحركو. هاد الشامورلا اللي درنا غنقسموها على جوج باش نشاملو بها لو بواسون بلون ديالنا، اون باراليل غنشاملو بها ديك الساشي ديال لي فروي دو مير اللي عندي. هاي الشاموله كتجي بحال هكذا، كما قلت لكم نقسمها على جوج. غنجبد واحد البول، غنبدا الحوت الابيض هو الاول. غنشد هذيك الشاموله اللي درت غنقسمها على جوج باش نخدم بها هنايا. كيما احسن من واحد يخدم بيديه باش داكشي كيندمج مزيان. هنايا كنحاولوا ندخلوا لقامه ديك الحوت ديالنا كامل، الحوت الابيض ملي كنحسوا به ان الحوت كامل مندمج غنرجعوه في التبسيط ديالو ونخليه شويه يطلق فيه، يعني يشرب اللقامه. نجي لهنايا لي فروي دو مير ديالنا، نديرو ليهم ثاني نفس الطريقه. القامه كامله اللي شاطت لينا غنديروها ونخليوها حتى هي تشرب. صافي نخليو هادو يشربوا، وابخي غندوزو المقادير الاخرى باش نكملوا بها البسطيله ديالنا ان شاء الله. جينا لهنايا باش نكملوا العماره ديالنا اللي غنعملوا بها بسطيله. هنايا لي شامبينيون نوار، وهنايا الشعريه الصينيه غنديرهم في شويه ديال الماء سخون باش يطلقوا ليا. سورتو كيطلقوا كيتنفخوا. غنخليهم واحد المده ديال 3 مينوت بحال هكا تيشدوا راسهم شويه، ومن بعد نقطعوهم ان شاء الله. اون باراليل غنديروا اون سوب ديال لي ليغوم، يعني اي ليغوم عندكم في الدار غتخدموا بهم. انا عندي مطيشه، خيزو، اللفت، قرعه خضراء، بطاطا وبصيله، هما اللي غندير ان شاء الله في لاصوب ديالي.
من بعد ما نقيت ديك الخضره وغسلتها غنقطعها كما قطعتها حيت ديجا غتطحن في الخير ونحطوها طيب نيشان. يعني هاد لاكوسيط ديال هاد لاسو بسيطه كما كنا كنديرو شحال هادي في ديالنا حتى هي نديروها حنايا دابا ونستافدو من الفوائد ديال الخضره ديالنا. حيت ديجا شفتو حنايا في رمضان ما كنا فرونشمون ما كناكلوش الخضره، الوغ سي لوكازيون ناكلوها مع هاد لاصو. الواحد كيبقى ياكل غير في المعجنات في ديك لي كرواسون في هذا سي با بيان. الخضره غنزيدو عليها واحد شويه ديال زيت العود، واحد سيميو طيب الزيت العود يتفادى الزيت العاديه. غنزيد عليها ثاني واحد شويه الملح على حساب القياس ديال كل واحد، انا ما كنديرش الماكله مالحه بزاف. وغنزيد عليها واحد طويصه ديال البزار ونختموها بواحد شويه ديال السميد، يعني كيعجبني السميد ديال شويه صافي. كما كتسمعوا بدات بحال باغي تشحر لينا هاد الخضره ديالنا، غنشحوها غير شويه وابقي نرويوها بالماء ونخليوها طيب على خاطر. كما كتشوفوا هنايا لي شامبينيون ديالنا اللي خليناهم رقادو شويه في الماء سخون، شوفوا تبارك الله كيتنفخوا مزيان. وهنايا هذا الشعريه الصينيه ديالنا حتى هي تنفخات لينا، غنقطعوهم وابقي نخدموا بهم. بعد ما الحوت ديالنا شربنا ليه قامه شويه حطيناه في المقله باش نطيبوه. غنضيفوا عليه ثاني شويه زيت العود حيت ديجا مرقد ثاني في زيت العود، غير شويه باش يطيب فيه صافي. ونخليه يطيب على خاطرو تقريبا نص طيبه باش نزيدو عليه ثاني لي فروي دو مير اللي عندنا. كما كتشوفوا الحوت ديالنا كما قلت لكم طاب نص طيبه، بيان سور غيطلق الماء ديالو شويه. غنزيدو عليه ديك لي فروي د مير اللي ديجا كنا درنا. نزيدوهم عليه ونخليوهم يكملوا الطياب ديالنا حيت ديجا لي فروي د مير دغيا غيطيبوا لينا. هنايا ها هو الحوت ديالنا خاص طاب، غنخليو فيه ديك شويه المرقه ديالو غتنفعنا مع الشعريه الصينيه. كما كتشوفوا ها هو الشرب كامل مندمج بعضياتهم. غنطفيو عليه نخليوه يبرد شويه وندمجوه مع ديك الشعريه الصينيه ديالنا. كما قلت لكم هنايا ها هو الحوت ديالنا ولا جاهز. خليت فيه شويه ديال ديك لاصوص ديالو، باد ليا غير شويه واخا باقي سخون. غنديرو نيشان مع ديك الشعريه الصينيه والشامبينيون اللي ديجا قطعت. هنا كما كتلاحظوا درت بزاف الشعريه الصينيه، كندير منها غير شويه. انايا كنقوي بزاف في الحوت وما كنديرش بزاف ديال الشعريه الصينيه. هنايا غنديرهم كاملين صافي وغندمجوهم بعضياتهم ونخليهم يبردوا مزيان عاد باش نخدموا بهم. هنايا من بعد ما دمجتهم غنزيد عليهم واحد شويه ديال صوص صوجا صافي. ونعاود نحركهم ونخليهم كما قلت لكم يبردوا على خاطرهم عاد باش نبداو نعمرو بهم ديك البسطيلات الصغار ديالنا. انا جو في اسيي ندير ديك البسطيلات صغار ماشي موين اون فيغا شنو غتعطينا. هاي دابا خلطتهم مزيان غنخليهم يبردوا على خاطرهم نتلاقاو بخير. الله غنبداو هنايا باش نقادو البسطيلات ديالنا. من بعد ما بردات لينا ديك العماره غنحتاجو لي في دو بريك. هنايا حنايا ما عندناش باقي البسطيله الوغ كنديرو بهاد لي في دو بريك. كنديرو هنايا خلط واحد شويه الزبده مع شويه الزيت.
هنايا باش نسدو ديك البسطيله ديالنا الدقيق، وهذه اللي كنا درنا قبيله وبردت لينا كيكونوا على الشكل هكا. دايرين هاد الشيء كما كتشوفوا كي دايرين، كيكونوا هما ناشفين، بصح خاصنا ندهنوهم مزيان قبل ما نخدموا بهم. شوفوا كي دايرين، كيجيو واقفين. نبداو كما قلت لكم ديك الورقه ديال البسطيله ديالنا كتكون ناشفه بزاف، غندهنوها. حاولوا ندهنوها مزيان باش كاع ما تبقى لنا واقفه. دوماج هنايا ما عندناش ورقه البسطيله، غير ما يكون في عواننا ما عندناش الوقت باش نصاوبوها في الدار. واحد النهار صاوبتها فرونشمون جات ساهله. كما شفتوا هنايا دهنتها مزيان باش كتهبط ما كتبقاش واقفه. ابخي غنجيب لها هاد الزلافه هي اللي غنشد بها الرباط. شوفوا معايا، غنحط الزلافه هنا، وهذه هي ورقه ديال البسطيله. الشيء بدات كطاخف لينا، غنحطوها هنايا. غنجيب العماره ديالنا اللي كنا صاوبنا، غنعمرو نديرو القياس ديالنا كما بغيناها تكون عامره، على حسب كل واحد واش كيبغيها عامره بزاف ولا لا. صافي، وغنبدا نسد بها. ملي كنحاول ندكسها باش ما يبقاش فيها الهواء. بيان سور هنايا غناخذوا ديك الدقيق اللي قلت لكم خدمنا، صافي، ونبقاو نسدو به. نديرو الدقيق، انا كنخدم بيدي بزاف كتجيني سهله. نديرو الدقيق وحنايا كنسدو على هاد الطريقه. تنجمعوا ديك الورقه ديالنا كما غتلاحظوا معايا. الورقه ديال البسطيله هذه في شكل ناشفه كتبغي الدهين بزاف باش يلبط، نبداو نخدموا بها. انا هاد الورقه كتفقسني، جو بريفير ديال البسطيله العاديه اللي كناخذ ديما من البيت. صافي، من بعد ما سديناها مزيان بالدقيق كنقلبوها وكتجي لينا قضايا في الشكل ديالها. انا كنت خدمت بوحدها، نجيو نحطوها نيشان هنايا. الطريقه جيت سهله، نعاودوها تاني بزاف المرات باش نخدموا بها. وهذا هو الشكل ديال البسطيله ديال من بعد ما ساليناهم. غنخليهم وقت اللي بغينا نطيبوهم دابايا، نبقاو شويه ندهنوهم ونخشوهم في الفران ابخي. هنايا شاط لي واحد شويه الورقه ديال ديك لي في دو فريل ما نضيعهاش. غنعمرها ساهله. عندي فرماج، هاد الفرماجات اللي بقاو عندي غنسمهم بزعتر، وبيان سور غنسدهم بشويه ديال الفوز، غنديهم على شكل سيكا. هنايا الورقه عندي ديجا كبيره، غنقسمها على جوج. هذه جو فيسي ما ندهنهاش، بغيتها تجي ناشفه ليا شويه. الوغ ملي نقسموها على جوج غنجيو نيشان ونعمروها على الشكل اللي بغينا. انا كما قلت لكم غنديرها سيكا. غنشد مثلا كيويه اي فرماج عندكم. انا الساعه عندي غير هادو، هادشي اللي بقاو ليا خدمت ديجا. نتقداهم الفيسين، نقطعهم طيفات صغار باش نخدموا بهم. هذا كيجي بنين، جربته ديك النهار كيجي غزال. هاد لا روسيت كنت شفتها عند ساره بوجاد، كانت دارتها في الفيديو قبل اللي دعوت هذا، وفرونشمون ساهله بزاف. الوغ كنشدو الورقه. انا ديما كنخدم بلايصه ديالي وشيه، انا كنديرو لها هكا باش نحيدو ديك الجنيبات. كما قلت لكم هاد الورقه عندنا صعيبه في الخدمه حيت معنا ناشفه. نحطو هذيك الفريميجات ديالنا كومسا،
كيما بغينا نديرو بهم. انا غندير غير شويه الفرماج، نديرو شويه ديال الزعتر هنايا غير باش نسمو به، كيجي هائل. صافي وغنلويوه نديرها هكا هكا. صافي غتجينا على شكل ديال السيكه. هي كتبان لكم بحال شويه خاويه، مي هي في واحد ملي كتاكلها كتجي مزيان. عاد ديجا الفرماج غيدوب فيها. صافي نسدوها بشويه ديال الدقيق وكيجينا على هذا الشكل. الخضره ديالنا ديال لاصوب من بعد ما طابت لينا غنطحنوها. يمكن لكم تزيدوا عليها نتوما الفرماج، تزيدوا عليها ميم لا كريم فريش. وهذا انا بغيت نديرها شويه لايت، يعني ما غنزيد لها والو، غادي نطحن غير هاد الخضره والله يجعل البركه. هنا ان شاء الله تاني وصفه ثانيه غنديرو فيها لاباز ديالها هي لي كاليت دوري. غنديرو معاها الدجاج قطعته قطعات صغار، هنايا خيزو بحكوك طويل، هنا شويه الفلفله شويه البصله، وبغيت نسمى ثاني بلي شامبينيون. هادو هما الطريقه اللي غندير فيهم. يمكن لكم تضيفوا معاهم الشعريه الصينيه. انا ما درتش الشعريه الصينيه حيت ديجا خدمت بها في البسطيله. غنبداو غنشحو البصله ديالنا، نديرو معاها واحد شويه ديال زيت العود، نشحوها مزيان، نخليوها هنايا تهبى شويه، وابخي غنزيدو عليها داكشي الاخر. هنايا البصله ديالنا من بعد ما هبات لينا واحد شويه غنزيدو على هاد لي كاغوط ديالنا اللي ديجا خديتهم، وغنزيدو معاهم نيشان ديك الفلفله ديالنا، واحد فلفله بسيطه. صافي وغنغطيو عليهم، غنخليهم حتى يهبطوا ثاني مزيان، ومن بعد عاد نديرو عليهم لقم. غنشوفوا هذيك الخضيره ديالنا واش هبات لينا اكزاكتومون، هبطات لينا شويه. غنزيدو عليها لقامه باش تدخل ليها مزيان، نزيدو عليها واحد قريص ديال البزار تحميره، ابخي واحد قريص ديال العود. من بعد غنزيدو عليها ثاني واحد راس معلقه ديال سكينجبير، نديرو عليها الملحه على حسب القياس ديالنا، ومن بعد غنزيدو على هاد لي شامبينيون ديالنا. صافي نحركوها مزيان ونخليهم تاني يدخلهم الطياب بهادشي كامل. من بعد ما الخضره ديالنا طابت لينا غنضيفو على ديك القطعات ديال الدجاج ديالنا، نعاودو نخليهم يكملوا في الطياب. هو ديجا الدجاج ما غياخذ بزاف الطياب، الماكسيموم واحد 3 5 مينوت صافي، ونطفيو عليهم بلوتو كيسحاب يخدم في كوكوط. هنايا هي العماره ديالنا طابت لينا، طفينا عليها نخليوها تبرد، ابخي عاد باش نخدمو بها. هنايا غنبداو نخدمو كما كتشوفوا. هنايا لي غاليت دوري كيكونوا قاصحين، نتوما كما كتشوفوا تاني قاصحين. غنديروهم طبسي فيه شويه ديال الماء باش يهبطوا، هما كيخصهم غير الماء شويه باش يهبطوا. انا الطبسيل ديجا درت فيه الماء، شي غير تقاشوا بالماء صافي كيهبطوا
ميم با واحد 30 سكوند صافي غيهبطوا لينا. هي الخدمه زوينه تخدموا بهذه بحال هكا، اون فوا تحيدوا وحده ونطونطو نخدموا بالاخرى، نجبدوا وحده ونحطوها نيشان ثاني معاها. ها هي هاد الكاريط ديالي، ها هي حطات ليا كيولي خفيفه، كتولي كي الشعر. ها هي الورقه ديالي، ها هي هبطات، نحطها هنا كما قلت لكم، نجي نيشان ونحط الورقه الاخرى ونبقى غاديه بحال هكا. صافي غنبقى حيت غندير كما قلت لكم دي سيجار. نشد الحشوه، شويه الحشوه نحطها هنايا. كما قلت لكم هاد العماره تقدروا تزيدوا عليها بلوتو شويه ديال هذه الشعريه الصينيه. انايا ما بغيتش حيت ديجا كما قلت لكم خدمت بها بلوتو في هذا في السطيله. يعني في هذا لو موا ساكري الواحد سيميو ينوع، يعني يدير خضيره، يدير شحال من حاجه. صافي نلويو هنايا مزيان. هو ساهل دغيا كتشد هذه الماء، ما كاين لا في الزقها لا والو. كيفاش كتجي هما هادو لي سيكار ديالنا. عاودو تاني نفس العمليه كما قلت لكم بهاد الورقه ديالنا اللي خدمت. نديرو شويه ديال العماره. بالنسبه للعماره تقدروا ديروا اي حاجه بغيتو تعمروا بها. نديرو العماره ديالنا هنايا، نديرو الجنيبات بيان سور. صافي نبداو نلويو فيها. كيجيو هاد لي سيكار ديالنا غزالين وخفاف تاني. هادو هما لي سيكار ديالنا. لي نيم ديالنا اللي درنا بلي كاليتوري ساهلين مالين، يعني كيجيو بحال لي غولو دو برانطون، غير هما عامرين بالخضيره وشويه دجاج. غنخليهم حتى نبغي نطيبهم، غندهنهم غير شويه بزبيده ولا زويته ونخشاو في الفران. يمكن لكم اوسي طيبوهم في يعني مقليين في المقله. وهنايا غنعمرو بالطيبيطات ديالنا. هادو ديجا كانوا عندي، تلقاهم فيديو ديجا درتهم قبل من رمضان، صوبت منهم بزاف وكنخليهم ملي كنبغيهم دغيا كنجبدهم. ها هما ديجا مقادين. غنعموهم بداكشي اللي عندي. درت هنايا واحد 3 البيضات قطعتهم مسلوقين وقطعتهم صغار، هنا شويه كورنيشو، هنايا واحد الحك صغير ديال المايس، هنا الزيتون مقطع، ونجمعوهم شويه هذا لا مايونيز. غنشدو كلشي غنخلطوه داكشي خفيف دغيا لكن غير خلط هنايا. ابري كما قلت لكم غنجمعوه بشويه ديال لا موطا مايونيز باردون، واحد كيدير قياسه. ولا عندكم اون اوتر صوص تقدروا ديروه به. انا هاد الساعه عندي غير هاد لا مايونيز اللي درت بها. بالنسبه للاقامه جو في با ايساي دو ميتر ديك الملحه ولا هذا، نفضل ديجا المايونيز. ديجا جو بونس في القرعه نكتب لكم فيه ان بو دو سيل، الوغ سا سيغ ريان نزيد ثاني الملحه وهذا برك داكشي اللي فيه. وبحال هكا يكون خفيف. من الاحسن الواحد ينقص من الملحه وينقص من يعني ماشي العطريه، ما يديش لا دوز مجهده، حيت حنا المغاربه معروفين علينا كنديروا لي دوز مجهدين.
ها هو هذا ديالنا دار صافي. غنجيو هنايا وغنبداو نعمو. هنايا هاد البطبوط غتشوفوا ديجا محلول. انايا منين طيبته في ديك الفيديو اللي غتشوفوا، منين بغيت نخشيه في الكونجيلاتور حليتهم ديك الساعه باش منين كنخرجوا من الكونجيلاتور نبغي نخدمهم كنلقاهم ديجا واجدين صافي. ونعمروا بهم هاد البطيبيطات ديالنا شهيو. صافي نعمروهم مزيان وبخي نحطوهم في البلا ديالنا. هاد البطيبيطات كيعجبو تاني للدراري الصغار بزاف، كيجيو ساهلين في الماكله. عادو تاني نعمرو هادي. نبقاو نعمرو هذا حتى نساليو داكشي اللي عندنا. يعني البطبوط الطريقه ديالو ساهله، خاصها يكون ديجا موجود حيت هو اللي كياخذ الوقت. وهذه هي المائده ديالنا كما شفتوا قبيله. هذه لا سوب هنا زدت عليهم ديك لو بان بيرلو كان شاطلي واحد الخبز البارح ودرتو مع شويه البيض والحليب وقليتهم. هنايا ديك لي نيم وديك لي بسطيله اللي درنا ولي تروك اللي درناهم فرomage. هذه المعقوده كان ديجا عندي، وهادو لي هذا البطبوط اللي عمانا. نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم، نتمنى التعاليق ديالكم وما تنساوش تابوناو. السلام عليكم.